بسم الله الرحمن الرحيم. توقفنا أمس في صفحة 60. ثانيا الفعل الأمر. تكلمنا عن أحوال بناء الفعل الماضي وانتهينا منها، وأعرضنا كثير من الآيات القرآنية، وقلنا أن الفعل الماضي مبني، يقول ابن أجي الروم هو مفتوح أبدا، وتكلمنا عن هذا الأمر، وقلنا أن جمهور النحاة على أنه يبنى على السكون ويبنى على الضم ويبنى على الفتح، وتكلمنا عن أحوال هذا البناء. الآن نبدأ في فعل الأمر إن شاء الله. قال المصنف رحمه الله: والأمر مجزوم أبدا. طبعا هذا كلام ليس صحيح عند جمهور النحاة، أن فعل الأمر لا يكون مجزوم وإنما يكون مبني، ولكن عند الكوفيين أن هذا الفعل الأمر مجزوم بلام تسمى لام الأمر. اكتب أصلها لتكتب، كلوا لتأكلوا، أصلها هكذا. هو فعل مجزوم بلام محذوفة تسمى لام الأمر، ونحن هذا الكلام لا فائدة منه. عندنا أن الأمر أيضا مبني أبدا ليس مجزوم أبدا. قال المصنف: والأمر مجزوم أبدا. الشرح: فعل الأمر حكمه يكون مبنيا دائما وله 4 حالات. يبنى على السكون إذا كان صحيح الآخر، هذا أول شرط. إذا كان صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء، أو اتصلت به نون الإناث، نحو قوله تعالى: قال الله سبحانه وتعالى: واذكر ربك. واذكر ربك. بسم الله محمد. الواو على حسب ما قبلها. اذكر فعل أمر مبني على السكون. فاعل ضمير مستتر وجوب تقديره وأنت. رب فاعل مفعول به منصوب علامة النصب في هذا الآية. والكاف كاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جار مضاف إليه. أحسن. وقوله واذكرن ما يتلى. محمد رحمك الله خير. واذكرن ما يتلى. وعلى حسب مقولة اذكر في الأمر مبني على السكون اتصال نون النسوة ونون النسوة في محل رفع فاعل ومع اذكرن الذي يتلى، هذا اسم موصول وعلى مبني على السكون. في محل نصب مفعول به. نعم، في محل نصب مفعول به. يتلى ما يتلى في المضارع فعل أمر فعل مضارع مبني، فعل أمر مبني للمجهول مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة للتعذر. شفاك الله عافاك. ونائب الفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو، والجملة من الفعل، ونائب الفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. واذكرن الذي يتلى. الواو على حسب ما قبلها. اذكرن فعل أمر مبني على السكون، والنون هذه تسمى نون النسوة، هي في محل رفع فاعل. وما هذا مفعول به. واذكرن الذي يتلى اسم موصول بمعنى الذي مبني على السكون في محل نصب مفعول به. ويتلى فعل مضارع مبني للمجهول مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة للتعذر. ونائب الفاعل ضمير مستتر، والجملة من الفعل ونائبه صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. ويبنى على حذف حرف العلة إذا كان معتل الآخر. إذا كان معتل الآخر نحو قوله تعالى: ادع إلى سبيل ربك. بسم الله.
فعل الأمر مبني على حذف حرف العلة وضم على حرف الواو وفاعل ضمير مستتر وجوب تقديره أنت إلى حرف الجر مبني على السكون لا محل له من الإعراب سبيل اسم المجرور بإلى وعلامة جره الكسرة الظاهرة ربك مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة كاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. اتق الله وقوله اتق الله. بسم الله عمر. هذا فعل أمر كان أصلها يتقي. الأمر اتقي فعل أمر مبني على حذف حرف العلة والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. اتقي أنت. الله هذا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. اتق الله. وقوله وانهى عن المنكر. محمد. وعلى حسب ما قبلها أنهى فعل أمر مبني على الفتح فعل أمر مبني على حذف حرف العلة أصلها نهى. نعم حذف حرف العلة وفتح دليل على حذف الألف وفعل مستتر وجوبا تقديره أنت عن حرف الجر مبني على الكسر مبني على السكون. مبني على السكون حرك بكسر التقاء سكنين منكر اسم مجرور على مجرد كسر الظاهرة. نعم كما قال أخوكم إنها فعل أمر مبني على حذف حرف العلة أصلها نهى ينهى إنهى نهى ينهى إنهى والفعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت وعن المنكر جار ومجرور ويبنى على حذف النون إذا اتصل به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة نحو قوله تعالى وكلا منها. بسم الله محمد. وعلى حسب كلا الأمر مبني على الفتح كانت أصلها محمد يأكلان أنت قلت لهما يأكلان كلا ذهبت النون. إذا اتصل بالفعل المضارع أفعال 5 ألف اثنين واو جماعة ياء مخاطبة يبنى على حذف النون. في الأمر مبني على الفتح في الأمر مبني على حذف النون وألف الاثنين ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل من رجال مبني على السكون لا محل من الرفع على ضمير متصل مبني على السكون في مكان الجار اسم مجهول. تقول في محل جره. لماذا الهاء؟ في محل جر اسم المجرور. وقوله تعالى كلوا واشربوا. كلوا واشربوا. كلوا فعل أمر مبني على الحذف النون والاتصال بواو الجماعة. الاتصال بواو الجماعة وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل وحرف العطف مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. واشربوا فعل الأمر معطوف فعل أمر مبني على الحذف فعل أمر معطوف مبني فعل أمر معطوف مبني على الحذف النون لاتصال بواو الجماعة وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. نعم أحسنت. وقوله فكلي واشربي الفاء على حسب ما قبلها. كلي فعل أمر مبني كانت أصلها تأكلين حذفت النون. فعل أمر مبني على حذف النون لاتصاله بياء المخاطبة. كلي هذه ياء. نعم فعل أمر مبني على حذف النون وياء المخاطبة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. دائما الأفعال الخمسة فعل وفاعل. كلي واشربي الواو حرف عطف مبني على فتحي
لمحل أمر من الأعراب. اشربي. واشربي فعل أمر مبني معطوف معطوف مبني على معطوف مبني على على الكسر حذف النون مبني على حذف النون وياء المخاطبة على ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع رفع فعل. فاعل. نعم. ويبنى على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد نحو اشكرن الله. ها بسم الله. شكرا فعل الأمر مبني على الفتح لأنه اتصل بنون تأكيد ونون تأكيد مبني على فتح في محل رفع فاعل. الله هي نون توكيد حرف. كيف فعل؟ هذا ليس ضمير. اشكرن أنت الله. نعم. شكرا هو ضمير وقال ضمير مستتر وجوبا. هناك منديل موجود. هذه انتهت. أنت الله مفعول به منصوب بالنسبة نعم. اشكرن الله. هذا اشكر وهذا نعم. أوقف أخي أوقف. نعم. فعل الأمر وقلنا أن الفعل الأمر يبنى على السكون وحذف حرف العلة وحذف النون ويبنى على الفتح. ثالثا الفعل المضارع. قال المصنف رحمه الله: والمضارع ما كان في أوله إحدى الزوائد الأربع حروف تكون زيادة تسمى حروف المضارعة. الهمزة والنون والياء والتاء تسمى حروف المضارعة. يجمعها قولك أنيت وهو مرفوع أبدا. الأصل فيه الرفع حتى يدخل عليه ناصب وعدد النواصب 10 أو جازم وعدد الجوازم 18. الشرح. الفعل المضارع حكمه له حكمان: حكم باعتبار أوله وحكم باعتبار آخره. فأما حكمه باعتبار أوله فإنه لابد أن يكون في أوله واحد من 4 أحرف، وهي الهمزة والنون. عليكم السلام. الهمزة والنون والياء والتاء. يجمعها قولك أنيت. نعم. أقوم ونقوم ويقوم وتقوم. بعض الطلاب يجد هذه الحروف يقول هو مضارع، لكن للأسف الشديد هناك أفعال ماضية فيها نفس الحروف. فيها نفس الحروف. تبدأ بالهمزة مثل أمر أستاذ. نعم، هذا فعل مضارع. لماذا أوله همزة؟ ليست كل همزة. هو يقول همزة زائدة تستطيع أن تستغني عنها. كلمة أمر أنت لا تستطيع أن تقول مرة تحذف الهمزة، لكن يأمر أنت تستطيع أن تحذف الياء تقول يأمر، أأمر، نأمر، تأمر. إذن ليس كل فعل أوله همزة نون ياء تاء يسمى مضارع، لابد أن تكون ذا. لهذا يسمونها إحدى الزوائد الأربع. كان هنا طالب يجلس الآن، أنا كنت أعرف هذا، كان يظن أن الفعل فيه همزة هو فعل مضارع، فيه نون. نعم، هذا طالب اسمه عمر كان يظن هذا. أنا قبل ذلك تكلمت معك في الفصل وأنت قلت لي فعل أمر على فعل ماضي. أنا قلت لك هذه الهمزة ليست همزة أصلية، هذه همزة أصلية ليست زائدة. حدث. وأما حكمه باعتبار آخره فإنه تارة يكون مبنيا في حالتين، وتارة يكون معربا وهو الغالب. فأما المبني فله حالتان: يبنى على السكون إذا اتصلت به نون الإناث نحو قوله تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن. كلمة يرضع اتصلت بها نون اسمها نون النسوة، هنا لا يكون مرفوع
ولا منصوب ولا مجزوم، ماذا يكون؟ مبني. يكون مبني. بسم الله. والوالدات يرضعن. الواو على حسب ما قبلها. الوالدات. والدات هذا مبتدأ مرفوع علامة رفعه ضمير. هم. والد يرضعن. رجعنا فعل مضارع مبني على سكون الاتصال من النسوة. نعم. ونون النسوة من النسوة ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. نعم. وجملة فعلية في محل رفع خبر للمبتدأ. نعم. وتكلمنا في هذا محمد. الوالدات يرضعن أم ترضعن؟ المفروض أنها ترضع. الأم ترضع أولادها. الأم ترضع لأن هذا الفعل مؤنث، لأن هناك الأم هي مؤنثة، ولكن كنا عندما تضاف إليها نون النسوة تكون بالياء ليست بالتاء. لماذا؟ لأنه لو وضع التاء والنون صار في الفعل علامتان على المؤنث، تاء ونون النسوة. قالوا أن نون النسوة أقوى في الدلالة على الإناث من التاء، فحذفوا التاء حتى لا تكون علامتان في كلمة واحدة. الوالدات يرضعن. ويخطئ كثير من الناس في هذا التعبير. البنات تأتين، تذهبن، تأكلن، تشربن. لا، يأكلن يشربن بالياء وليس بالتاء. ويبنى على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد، نحو قوله تعالى لنخرجنك. نعم، لنخرجنك. بسم الله. لا خاف التوكيد نعم، مبني. مبني على الفتح وحذف من الإعراب. نخرجن. نخرج مضارع في المضارع مبني. مبني على الكسر. مبني على الفتح. لنخرج جاء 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 مبني على الفتح لاتصاله تصير نون توكيد. ونون التوكيد. ونون التوكيد في محل رفع فاعل. ونون التوكيد حرف مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. أين الفاعل؟ لنخرج نحن. عليكم السلام كده. لنخرج نحن نخرج من يخرج نحن. والفاعل ضمير. الفاعل ضمير متصل مبني على والفاعل ضمير مستتر. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره هنا. والكاف. والفاعل ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع ومضاف. ممكن أضرب أنا الآن سبحان الله. أنا لا أفهم الآية. لا تفهم الآية. ما أقول يا محمد. لا. لنخرجنك. لنخرجنك يا شعيب من قريتنا. هذه اللام. أنت قلت اللام للتوكيد. الحمد لله. حرف مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. نخرجانك. هذا نخرج اتصلت به نون التوكيد الثقيلة. نون التوكيد إذن هذا فعل مضارع مبني على الفتح. لنخرج نحن. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن. هنا النون نون التوكيد حرف مبني على الفتح. حرف مبني على الفتح وكل الحروف لا محل لها من الإعراب. والكاف نخرج نحن هذا في محل نصب
مفعول به. لنخرجنك. مرة أخرى محمد، لنخرجنك. لا حرف توكيد مبني على الفتح لا محل من الرفع في المضارع مبني على الفتح والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن النون نون توكيد حرف مبني على الفتح مبني على الفتح لا محل من الإعراب والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب مفعول به. نعم. ويعرب المضارع إذا لم يتصل بآخره النون الإناث أو نون التوكيد. يعرب، معنى يعرب يا عمر يعني يرفع وينصب ويجزم. والمضارع المعرب على قسمين: معرب بالحركات فتحة ضمة سكون، ومعرب بالحروف ثبوت النون حذف النون. أستاذ يرضينا إذا اتصل أيضا نون خفيفة في هذه الشكل أيضا. نعم. كيف نعرف هذا نون النسوة أو نون التوكيد؟ نون توكيد خفيفة، نون خفيفة. مثال مرة أخرى. هذا نون التوكيد يرضينا. يرضعنا. عندما تكون نون خفيفة، هذا كلمة تكون في هذه الشكل أيضا يرضينا. نعم، ولكن ستكون بالتاء. الآن ترضينا. نعم، لا تكون بالياء. نون خفيف. نعم، التاء. نعم، لا تأتي التاء، لا تأتي نون النسوة مع التاء. نون خفيفة تأتي مع التاء. لا تأتي بالياء. لا تأتي بالياء. ما هو لا يجتمع علامتان للتأنيث في كلمة واحدة. أنت حذفت نون النسوة، إذا لابد تأتي التاء. أنا أعرف أنت حذفت الآن، أنت تريد أن تفرق هل هي نون النسوة أم نون التوكيد؟ نعم، أنت تفرق بالتاء. نعم. ونون التوكيد ونون النسوة يكون مبني على السكون. نعم، هذه النون يكون مبني على الفتح. يرضي عنه. نعم. ويعرب المضارع إذا لم يتصل بآخره نون الإناث أو نون التوكيد. والمضارع المعرب على قسمين: معرب بالحركات ومعرب بالحروف. معرب بالحركات إذا لم يتصل بآخره ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة، نحو يذهب ولن يذهب ولم يذهب. طبعا هذا كلام بسيط. ممكن بسم الله محمد يذهب، أعرف عمر يذهب. مرفوع والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. يذهب هو تقديره. إذا كان الضمير يعود على هو أو هي فهو ضمير مستتر جوازا، وباقي الضمائر وجوبا. طيب، لن يذهب كيف يكون إعراب؟ لن حرف نفي ونصب واستقبال. مبني على السكون. لا محل له. يذهب الفعل المضارع منصوب وعلامة بلن. منصوب بلن وعلامة نصبه الفتحة. ولم يذهب. لم نفي حرف نفي وجزم وقلب. قلب. نعم. وقلب مبني على السكون. لا محل له من الإعراب. يذهب فعل مضارع مجزوم بلم. بلم وعلامة جزمه
التوكيد السكون. أحسنت. ومعرب بالحروف إذا اتصل به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة، ها كما أخذنا نحو يذهبان ويذهبون وتذهبين، هذه أفعال 5. ها بسم الله عبد الرحمن. يذهبان أعرف. يذهب فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون. نعم. وألف فاعل ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. نعم. يذهبون. يذهبون فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون وواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. تذهبين. تذهبين فعل المضارع مرفوع وعلامة ضرره ثبوت النون. علامة رفعه. وعلامة رفعه ثبوت النون والياء ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. واضح. هذه عليكم السلام أحوال الأفعال بعد اتصالها بالضمائر والحروف، وهذا الفرق بين تاء الفاعل وتاء التأنيث، والفرق بين نون الإناث ونون التوكيد. هذا كلام ممكن نقرأه، هذا كلام مهم. أحوال الأفعال بعد اتصالها بالضمائر والحروف: الماضي كتبت، كتبنا، كتبا، كتبنا، كتبوا، وكتبت، هذا حرف. المضارع يكتبان، يكتبن، يكتبون، تكتبين، يكتبن. الأمر اكتبا، اكتبنا، اكتبوا، اكتبي، اكتبن، اكتبنا، اكتبن، وهذا مع اتصال بنون التوكيد. الفرق بين تاء الفاعل وتاء التأنيث: تاء الفاعل ضمير في محل رفع فاعل. تاء التأنيث حرف لا محل له من الإعراب. تاء الفاعل تكون متحركة دائما، إما فتحة إما ضمة إما كسر، فتحة ضمة كسرة. أما تاء التأنيث فتكون ساكنة، وإن وجدت كسرة فيكون لالتقاء الساكنين. تاء الفاعل ما قبلها ساكن، أكلت، أكلت، أكلتي. تاء التأنيث ما قبلها مفتوح، أكلت. مثل أنا كتبت، مثل هي كتبت. بسم الله. أنا كتبت. أعرف محمد. أنا ضمير منفصل مبني على السكون في محل رفع مبتدأ. نعم. كتب فعل ماضي مبني على السكون. والتاء ضمير متصل في محل رفع فاعل. والجملة الفعلية في محل رفع خبر مبتدأ. نعم، في محل رفع خبر. هي كتبت. بسم الله محمد. هي منفصل مبني على فتح في محل رفع مبتدأ. كتبت في الماضي مبني على فتح، كان أول مبني على السكون. كتب، هنا كتب. نعم. والتاء تأنيث حرف مبني على السكون على الإعراب. والفاعل ضمير مستتر جواز التقدير هي. كتبت هي. والجملة الفعلية هي في محل خبر. نعم، والجملة الفعلية في محل رفع خبر هي. هناك فرق بين هذا وهذا. الفرق بين نون الإناث ونون التوكيد: نون الإناث ضمير في محل رفع فاعل، نون التوكيد حرف لا محل له من الإعراب. نون الإناث متحركة بالفتح، نون التوكيد متحركة بالفتح مع التشديد. ما قبلها ساكن، ما قبلها مفتوح. مثل الطالبات يكتبن، ومثل لا تكتبن. أعرف محمد. الطالبات يكتبن. يكتبن في المضارع مبني على السكون. على السكون اتصال نون الإناث، ونون ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. والجملة
أحسنت. ومثل لا تكتبن. بسم الله محمد. لا حرف نهي وجزم. حرف نهي وجزم مبني على السكون محل من الإعراب. تكتبن في المضارع مبني على فتح والفاعل والفاعل المستتر تقديره وجوبا. تقديره هي. تقديره أنت. لا تكتبن أنت. ونون توكيد حرف ضمير على الفتح. حرف مبني على الفتح. حرف مبني على الفتح لا محل من الإعراب. كلام جميل وكلام سهل ليس فيه مشكلة. تفضل. هناك لماذا اثنين ماذا يعرف هذا هي كتبت هي هذا يعني نعرف هي كتبت وفي ضمير مستتر هي أيضا نعم. اثنين مرة. ليس اثنين مرة. هنا هذه جملة اسمية وفي داخل جملة اسمية جملة فعلية. هي هذا مبتدأ والجملة الفعلية خبر والجملة الفعلية فعل وهذا هي فاعل. هذا جملة أخرى. جملة أخرى. هي مبتدأ وكتبت فعل والفعل ضمير مستتر تقديره هي. هنا مبتدأ هنا خبر. نعم. مخطط يوضح أحكام الأفعال. الماضي مبني. الفعل الماضي مبني دائما يبنى على الفتح. ذهب ذهبت ذهبا يبنى على الضم ذهبوا يبنى على السكون ذهبت ذهبنا ذهبنا. والفعل الأمري مبني يبنى على السكون اذهب اذهبنا على الفتح اذهبنا وعلى الحذف حذف حرف العلة سعى يسعى اسعى دعا يدعو ادعو رمى يرمي ارمي وحذف النون يذهبون تذهبون اذهبوا يذهبان تذهبان اذهبا تذهبين اذهبي. المضارع معرب بالحركات وبالحروف. بالحركات يذهب بالضمة لن يذهب بالفتحة لم يذهب بالسكون وطبعا عندنا يمشي بالضمة المقدرة. بالحروف يذهبان يذهبون تذهبون لن يذهبا لن يذهبوا لن تذهبي. كل هذا مرفوع بثبوت النون ومنصوب ومجزوم بحذف النون. ويبنى على الفتح مع نون التوكيد لا تخرجن وعلى السكون مع نون الإناث يخرجن. وعندك إعراب قال ربك وقال الحمد لله. كل الإعراب الموجود لو أنك راجعته يثبت عندك الإعراب ثبوت جيد وموضوع علم بين شيخ وطالب. شيخ مواظب وطالب مجتهد. ندرس إن شاء الله نواصب المضارع. نعم عندنا وقت. نواصب المضارع. قال المصنف رحمه الله فالنواصب 10 وهي أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام الجحود وحتى والجواب بالفاء والواو وأو. هذه الحروف التي تنصب الفعل المضارع عند ابن أجروم 10 حروف تنصب الفعل المضارع. ولكن بعد ذلك سنقسم هذه الحروف إلى أن حروف تنصب بأن مضمرة. مفروض هناك أن حتى أن هي منصوبة بأن. ولكن نحن الآن مع ابن أجروم ومع كثير من النحاة على أن هذه 10 تنصب مباشرة. فعل مضارع منصوب بأن بلان بكي بحتى ب10 وعلامة نصبه الفتحة أو غير. الشرح. الأصل في نصب المضارع أن يكون بالفتح وينوب عنها حذف النون في الأفعال 5. وينصب الفعل المضارع إذا وقع بعد واحد من هذه الحروف 10. أحدها أن نحو قوله تعالى يريد الله أن يخفف عنكم. يريد الله أن يخفف عنكم. بسم الله عبد الرحمن. يريد فعل المضارع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة. من يريد؟ الله. لفظ الجلالة فعل مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة. ماذا يريد الله؟ أن يخفف
تعرف أن يخفف هذا هو المفعول به. نعم. أعرف أن حرف النصب والمصدري. حرف مصدري ونصب. حرف المصدري والنصب مبني على السكون لا محل له من الإعراب. لماذا قلت حرف مصدري ونصب ولم تقل حرف توكيد ونصب؟ توكيد. أنت قلت حرف مصدري ونصب، وهناك أن حرف، ممكن أن نقول حرف توكيد ونصب. نقول حرف توكيد ونصب إذا وقع بعده اسم، وحرف مصدري ونصب إذا وقع بعده فعل. إذا وقع بعد أن فعل حرف مصدري ونصب، وإن وقع بعده اسم هو حرف توكيد ونصب. توكيد ونصب مع إن وأخواتها. مصدري ونصب إذا أتى بعده فعل مضارع. أن حرف المصدري ونصب مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يخفف فعل مضارع منصوب بأن وعلامة نصبه الفتحة ظاهرة والمصدر معول في محل نصب مفعول به. من يخفف؟ من الله. والفاعل؟ وفاعل ضمير مستتر وجوبا جوازا تقديره هو عن حرف الجر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. كم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر اسم مجرور. أحسنت. كما قال أخوك يريد الله أن يخفف عنه. الفائدة في الدرس في شيء واحد، في تكرار الإعراب. هذا هو الفائدة من هذا الكتاب. فائدة من الدرس أنك تكرر الإعراب، والتكرار أم العلم. التكرار أم للعلم. تكرر. أنت لا تستطيع أن تعرب، لا تستطيع إن شاء الله، لكن المشكلة أنك لا تكرر ولا تسمع كثير. لكن كرر بسم الله ما شاء الله سيثبت عندك النحو. لكن تبتعد عن النحو واحفظ كتب النحو ولا تكرر إعراب، لا فائدة. هذه دروس اسمها دروس عملية، عملي. هناك دروس نظرية. أخونا محمد حفظ الكتاب، حفظ الشرح، ولكنه ما كان يستطيع أن يعرب. الآن بدأ في الإعراب الجيد. لماذا؟ هذا مهم جدا. لا تخاف من النحو، لا تدعي أنك لا تفهم، لا، ولكن تكرار. اسمع كثير. نعم. وهذا أسلوب جيد عندما تنتهي إن شاء الله من الدراسة وتعمل في مجال التعليم. دائما كرر للطلاب. هي الحسنة التي يقوم بها المدرس مع الطلاب. التكرار. الأعجمي يحتاج إلى تكرار. بدون التكرار يذهب العلم، لا يستطيع أن يحصل العلم. بسم الله. ولن يخلف الله وعده. بسم الله عمر. الواو على حسب ما قبلها. على حسب ما قبلها. Когда не знаешь, к чему вау пришел, она будет على حسب الواو. На том положении, которое было до него. كل الواو التي تأتي في بداية الآيات القرآنية نقول لماذا؟ ممكن تكون عاطفة ما بعدها معطوف، ممكن تكون استئنافية، أنواع أخرى. فنحن أترك كل هذا، تقول على حسب ما قبلها. نعم. لن حرف النصب أولا هو حرف نفي. لن هو حرف نفي. حرف النفي والنصب واستقبال. مرة أخرى. لن حرف النفي والنصب والاستقبال مبني على السكون لا لا محل له. يخلف فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه الفتحة. نعم. من يخلف الله فاعل مفعول وعلامة رفعه الضمة. وعدا فعل مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة
لن يخلف. من يخلف؟ الله فاعل. ماذا يخلف الله؟ وعدا. لن يخلف الله وعده. فعل وفاعل ومفعول به، ولها ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. لن يخلف الله وعده. الثالث إذن، نحو قولك إذن أكرمك. هذا يأتي جوابا لمن قال أريد أن أزورك. رجل يتكلم معك يقول لك عمر، نعم أستاذ، أنا أقول لك أريد أن أزورك. أوه تزورني؟ نعم. إذن أكرمك. إجابة على حوار، كلام يكون جوابا لحوار. نعم. عليكم السلام. أريد أن أزورك إذن أكرمك. بسم الله محمد. إذن حرف النصب مبني على السكون محل من الإعراب. أكرما. أكرم في المضارع منصوب بأن بإذن عفوا علامة حسب فتح ظاهر، وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. بسم الله ما شاء الله. وكاف ضمير متصل في محل نصب مفعول به. نعم. إذن أكرمك كما قال أخوكم حرف نصب فاعل مستتر والكاف في محل نصب مفعول به. الرابع كي، نحو قوله تعالى فرددناه إلى أمه كي تقر عينها. محمد الفاء ردد. ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب إلى حرف هذا ضمير متصل مبني على كسر في محل جر ومضاف إليه كحرف نصب مبني على السكون لا محل من الإعراب. تقر في المضارع منصوب بكي ويعرفنا به الفتحة ذاكرة. عين في فاعل مرفوع على ذاكرة. على هذا متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. بسم الله ما شاء الله. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها. ولام التعليل نحو قوله تعالى وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس. بسم الله عبد الرحمن. وعلى حسب ما قبلها أنزلنا فعل الماضي مبني على السكون ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. إليه حرف الجر مبني على السكون لا محل له من الإعراب كضمير متصل مبني على الفتح في محل الجر اسم مجرور. ذكرى مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. بسم الله ما شاء الله. لام حرف التعليل مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. تبين فعل المضارع مجزوم منصوب بأن مضمرة. لا، منصوب بلام التعليل. لام التعليل هذا أول. نحن مع ابن أجروم هو قال هي نواصب مباشرة. بلام منصوب بلام التعليل وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. ولم حرف الجر مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. ناس اسم مجرور بلم ولم تجره الكسر الظاهرة. نعم. أنت لم تذكر الفاعل عبد الرحمن. لتبين أنت للناس. لتبين نعم. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. أحسنت. السادس لام الجحود. معنى لام الجحود تمام النفي، نفي جدا.
هذه اللام تأتي لتوكيد النفي. полное отрицание. كيف تعرف أنها لام الجحود؟ يكون قبلها كان منفية، ما كان، لم يكن، ما كنا، لا نكون، أو أي شيء ينفي كان. أي شيء اسمها كون منفي. بعد هذه كان المنفية تأتي لام، هذه اللام تسمى لام الجحود وتأتي لتأكيد النفي. السادس لام الجحود، ومعنى لام الجحود لملازمتها النفي دائما، وعلامتها أنها تسبق بما كان أو لم يكن، نحو قوله تعالى: وما كان الله ليضيع إيمانكم. وما كان الله ليضيع إيمانكم. الواو على حسب ما قبلها. ما حرف نفي، ما حرف نفي مبنى على السكون لا محل له من الإعراب. وما كان فعل ماض ناقص ناسخ مبني على الفتح. فعل ماضي ناقص ليس له فاعل، يدل على زمن لا يدل على حدث، تقول ناقص ليس له فاعل. ناسخ يغير الحكم، مبتدأ اسم كان وخبر مرفوع خبر كان منصوب. فعل ماض ناقص ناسخ مبني على الفتح. وما كان الله لفظ الجلالة اسم كان مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. اللام لام الجحود حرف نصب مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. يضيع فعل مضارع منصوب بلام الجحود وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو إيمانا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. وكم ضمير متصل مبني على السكون اتصل باسم نعم في محل جر مضاف إليه. لا يوجد هنا خبر كان. والجملة الفعلية ليضيع إيمانكم في محل نصب خبر كان. وما كان الله ليضيع إيمانكم. ليضيع واحد لا خبر كان. ممكن ليضيع هو يكفي الفعل والفاعل. الفعل والفاعل يكفي لتكون في محل رفع خبر. نعم. وقوله تعالى: لم يكن الله ليغفر لهم. نسمع هذا الإعراب من محمد. لام حرف نافي والجزم وقلب مبني على السكون لا محل من الإعراب. يكون فعل مضارع ناقص ناسخ مجزوم بلم وعلامة جزمه سكون حرك بكسر الالتقاء الساكنين. الله اسم كان مرفوع علامة رفعه ضم الظاهر. اللام لام جحود حرف نسبه مبني على كسر لا محل من الإعراب. يغفر مضارع منصوب علامة بلام جحود علامة نسبه فتح ظاهرة. والفاعل يغفر هو له ضمير مستتر جواز تقديره هو. نعم. اللام حرف جر مبني على فتح لا محل من الإعراب. هم ضمير متصل في مبني على سكون في محل جر اسم مجرور. والجملة الفعلية ليغفر لهم في محل نصب خبر يكن. طبعا نواصب المضارع عند السادس، سنقف عند السادس ونكمل غدا إن شاء الله نواصب المضارع. أخوكم يعني عمر يشعر بأنه مريض، ونحن أيضا هذا جيد لنا إن شاء الله. كما قلنا الفائدة من هذا الدرس في شيء واحد: تكرار الإعراب. إعراب كثير كثير كثير. الواحد في الأول يكون صعب بكلمات صعبة، بعد ذلك تسهل تسهل تسهل، بعد ذلك تكون سهلة على الإنسان إن شاء الله، وبالتكرار يكبر معك العلم إن شاء الله. أستاذ على أي رأي معظم العلماء جمهور العلماء على رأي ابن؟ لا، على رأي الآخر أن منها ما يجر ما ينصب بأن مضمرة، هذا هو رأي جمهور العلماء.
ابن أجروم ينصب مباشرة، كله ناصب، ولكن هذا ليس خطأ. أنت لو أعربت هذا الإعراب سليم. لكن معظم الكتب الإعراب تعرب بأن مضمرة وجوبا مع لام التعليل جوازا، وأربعة آخرين ندرسهم غدا إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.